بالنسبة لنا حنايا درنا وقفه على اساس الاستفادة من الماء بالنسبة للدوار ديالنا، دوار ايت قدور السمرحه. يعني كان مقصي ومهمش، مقصي ومهمش. علاش؟ كاينه صراعات انتخابيه، كاين بزاف د الحوايج هي اللي تحكمت في هذه القضية وما خلاتش الدوار ديالنا يستافد، لان المرشح ديال ديك البلاصة يعني ما غاديش مع الاغلبية الى اخره الى اخره. درنا شكايات، تقدمنا بطلب للرئيس، درنا شكاية للقائد، ولكن ما حركت ما يعني ما دارت حتى حاجه. ولهذا درنا وقفه وكنطالبوا باش يزودونا بالماء الصالح للشرب. وانا كنقول باللي راه غنزيدوا نناضلوا من اجل هذه المادة الحيوية لانها هي الحياه. بالنسبة للمسؤولين، دابا فاش ريحنا مع رئيس الدائرة قال لنا ودي على اساس ان نهار الاثنين مور العصر غنريحوا على اساس نحطوا النقط على الحروف ونديروا لكم حل، وحنا كنتسناو. ولكن ما نساو بان المسيرة النضاليه ديالنا من اجل الاستفادة بالماء راه غتكون وغتبقى الى حتى يتلبى الطلب ديالنا. انتم شحال من دوار تقريبا؟ يعني حنا بالنسبة لي انا يعني بالنسبة لنا حنايا غدوار، يعني بالنسبة لايت ايدير راه فيها بزاف الدواوير اللي ما مستفداش، يعني نفس الشيء اللي كيطرا على الدواوير الاخرين كيطرا حتى علينا حنا كدوار. يعني احتمال كبير ان يلتحقوا بكم دواوير اخرين ما مستفداش. احتمال غيلتحقوا دواوير اخرين، واحتمال ان القضية غتصعد لان كاين بزاف د المطالب، لا الماء، كاين الضو، كاين بزاف د الحوايج، يعني بزاف د المطالب بزاف، وكاين التهميش الى اخره بالنسبة للتعليم، بالنسبة للنقل الى اخره، كاين بزاف د المواضيع. بالنسبة للسلطة وذاك راه الرئيس ديال المجلس البلدي، واش داروا معكم شي لقاء ولا كاع ما سمعوكمش؟ يعني بالنسبة كاينه هضره هكا، كاينه وعود صافي غنديروا لكم الماء، غنديروا لكم الماء، كيسكتونا، يعني كيسكتونا، يعني ما كاينش شي حاجة رسميه، شي حاجة رسميه. والحاجة الرسمية يعني في ايت يدين كمنطقه الا جات التراكس تحفر ودوز القوادس، هذا هو الرسمي. داكشي الاخر غير ما داكشي الاخر غير هضره. يعني انا ما كنثقش في هذه المسائل هذه. يعني بالنسبة للرئيس ديال الدائرة حدد معكم يوم الاثنين، ما كاينش شي جديد اخر من غير هادشي؟ يعني ما كاينش حتى شي جديد. ما عطاكمش حتى شي ضمانات؟ ما عطاناش شي ضمانات، قال لنا غنجلسوا. يعني بالنسبة لنا غنجلسوا ولا شنا على اساس كاين ضمانات حيه واننا غنستافدوا راه غنسكتوا. يعني في حاله الا ما كاينش لا ضمانات لا حتى حاجة غنناضلوا المسيرة ديالنا وغنحاولوا نقويو يعني سميتو ديالنا، غنجمعوا كاع الساكنة المتضررة وغنجيو نناضلوا وغنديروا مسيره للعماله ومسيره للبرلمان الى اخره. شكرا. شكرا.